قصة كفاح بيجسدها فيلم النهاردة حضراتكم، وهو فيلم القلب الشجاع. قصة كفاح حقيقية، قصة كفاح من أجل الحرية. فيلم حضراتكم برايف هيرت أو القلب الشجاع اللي قام بتمثيله الفنان الأمريكي ميل جيبسون. على فكرة حضراتكم ميل جيبسون يعني مثل الفيلم ده وأخرجه وأنتجه كمان، والفيلم حصل على جوائز أوسكار كتير. الفيلم أنتج في عام 1995. بيحكي قصة شخصية حقيقية، شخصية دفعت عن بلادها من أجل الحرية. بيحكي شخصية شخص اسمه ويليام والاس، دافع عن بلده اسكتلندا ضد الاحتلال الانجليزي. الظاهر ان الانجليز دول ما كانش سايبين مكان في العالم الا وهم راشقين فيه. ويليام والاس دافع عن حرية بلاده، دافع عن اسكتلندا، دافع عن شعب اسكتلندا، دافع ضد الاحتلال الانجليزي. وبيحضرني هنا موقف اثناء مشاهدتي للفيلم، دار حوار ما بين ويليام والاس وصديقه. فصديقه بيقول له كفاية كده، المفروض يكون لك بيت وزوجة وأولاد. فبيرد عليه البطل ويليام والاس في روعة، في كلام قيم، كلام حقيقي، كلام ذو قيمة. بيقول له أنا أكتر واحد نفسي يكون عندي بيت وأولاد وزوجة، لكن كل الأشياء دي بدون الحرية لا وجود لها. فعلا حضراتكم النهاردة بدون حرية ما تقدرش تبقى آمن على بيتك، بدون حرية ما تقدرش تبقى آمن على أموالك، بدون حرية ما تقدرش تكون آمن على أولادك. حضراتكم الكلام اللي قاله ويليام والاس لصديقه يجسد الحالة بتاعت الشعوب كلها. الشعوب تبنى بالحرية، بدون حرية حضرتك النهاردة أنت أصبحت أسير، مش مالك بيتك ولا مالك أولادك ولا مالك حتى حرية كلمك. الحرية هي مصدر بناء الشعوب، الحرية هي أساس الحضارة، الحرية هي أن تعيش في مناخ يساعد على بناء الإنسان ويساعد على بناء جيل حقيقي معبر عن رأيه. الحرية ضد الخنوع، الخنوع لا يصنع إلا المذلة والمهانة، والحرية تصنع الكرامة وتصنع العزة وتصنع النجاح وتصنع الأمل. بيتك وأولادك وزوجتك وممتلكاتك بدون حرية لا قيمة لهم. حضراتكم الفيلم ده فيلم جميل بيناقش قصة شخص حقيقي اسمه ويليام والاس، ولد سنة 1270 وتوفى سنة 1305. بريطانيا مثلت بيه، دفع ثمن حرية اسكتلندا، تم إعدامه بطريقة بشعة وقطعت أطرافه ووزعت في بريطانيا ليكون عبرة. ويليام والاس دافع عن حرية بلاده. ويليام والاس شخص كان يدرك قيمة الحرية. بدون حرية ما فيش إنسان، بدون حرية لا وجود له. وتوفى حضراتكم 1305، يعني عاش فترة زمنية قصيرة لكن ذكره التاريخ. وده الفيلم اللي مثله الممثل الأمريكي ميل جيبسون باسم برايف هيرت أو القلب الشجاع الذي أنتج عام 1995. رسالة الحرية هي أساس الوجود. وفقنا الله لما فيه الخير. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.